برداني بعد روحي. برد واجد واجد يوسف. إذا ما كفيت تشبو تدفي بنار قلب. هلا السعلوة وين هي فيه؟ سعلوة؟ أمك وين هي فيه؟ يا عاد لنا مثل تقولين حارس أسواق ما شاء الله قاعدة بوجهنا 24 ساعة. حارس أسواق. أضحك. والله إذا ضحكتي الدنيا والناس والحظوظ كلها تضحك. أمي تبي ترجع لحمدي. أي أنا بعد الوالدة تبيني ولزوم أحضر الديرة الليلة. يوسف إيش فيك؟ ليش متضايق؟ تبين الصدق جولي؟ خايف والله بموت من الخوف. إيش منا يا بعد زولي؟ إيش منا؟ خايف أفتح عيوني بيوم ما ألقاك قدامي. تدري وش يصير فيني؟ والله غير مهبل، أمشي بالشوارع مثل المهبول. جولي أنا أبيك على سنة الله ورسوله. أبي أتزوجك أنا بالحلال. ترى ليني برد ولاني بكذاب أنا. أصدقك يوسف، والله. بس أمك ما راح ترضى فيني. أي والله بلاش ما عرفت يوسف وباس يوسف أنت. والله أبيع الدنيا كلها أعطيها ظهري وأشتريك أنت. البلا مو في أمي ولا هم فيني. البلا في أبوك وأمك. ما بيوافقون. ما بيوافقون. لكن انت دافعي عنه، دافعي عنك وعني كل باس، دافعي عنه وقفي قدامهم وقولي له بصوت عالي. يوسف انا ما بيسوي معاهم مشكله، انا احب انهم يفرحون لنا يباركون زواجنا. باركون؟ اي والله من سابع المستحيلات. ليش كلها مشاعر مشاعر يا يوسف؟ تدرين ليه؟ ليه؟ لاني ذيب انا معض. اعرف نظره ابوك شلون يفكر، ابوك ما يبيني ولا بيوافق على زواجنا. جولي وعديني تكونين لي. انا ما ادري متى الايام تفرقنا، بس وعديني مش ما تكونين لحد غيري وانا اصبر العمر كله. اوعدك يوسف. يا بعد احد بعد زين صبلتك هو اقدر